السلامة البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي وتكونوا باحسن الاحوال، امين يا رب العالمين. البنات، جبتكم معايا نشوفوا المحل تاع ابو يوسف تاع ساحة الشهداء. Voilà، نشوفوا واش كاين وواش ما كانش. كاين كل خير. المحل هدايا الدخلة تاعو هذه هي، كاين قدامه هذا تاع بيتزيريا هديه، يبيعوا la crème برا، باش ما كاش اللي تقول لي ما عرفتش المحل من جاي. المحل كامل هكا البنات. شوفوا معنا هاد الجلابه كانت 300 380، راهي غير 250 الف. هكا البنات، كاين هذا ال rose وكاين البيج. كاين جلابه هذه دارت 180 الف، كاينه هذه 250 الف مخدومة في الصدر، وكاينه هذه 250 الف. عبود، رحبوا بك مع داو. الجماعة تاع الصيفي. Voilà، كاين هذا الموديل دار 200 الف. كاين هذا موديل ثاني، هذو كامل 200 الف ال solde. Voilà. ال couleur وكلش. 200 الف. 200 الف. Même هذه الاخرى. نعم، هذه الاخرى، وهذا الموديل هذا الازرق ال saumon، هذو ما موديلات، هذا ما عندي لهم 150. 150. على ال solde. Voilà لل solde. هذا 750. Voilà، هذه الجبة شوفوا دارت 170 الف. كاين هاد la couleur تاني 170 الف، فيها ال bleu، هذه 170 الف تاني. كاينه هاد الموديل 170 تاني، كاينه هذه 180، كاينه هذه 200 الف، هذه 250 vert pistache، هذه 250 وهذه 250. كاينه هذه 250. معنا هذا الموديل تاني يدير 250، هذا ال vert 250، le bleu roi 250، le mauve 250، وال rose هذه بزاف شابه 250 الف. شوفوا هذه ال rose دارت 150 الف من تحت السام، هذه تاني 150 الف البنات. شوفوا ال bleu هذا 150، هذا ال vert ثاني 150 الف، هذه 150 الف، منها ثاني 150 الف، هذه 160. شوفوا كاين هذه 250 وهذه 250. كاين هذه blanc cassé ثاني 250، هذه jaune 3000. شوفوا من هادو كامل 300 البنات. شوفوا هذه 250 chargée، شوفوا يديها كيفاش مخدومين. كاينه هذه تاني 250، هذه bisou bisou. شوفوا هذا الموديل 300 الف في ال mauve clair. شوفوا هذه خدمتها بزاف شابه، شوفوا 300 تاني. شوفوا البنات، معنا هذا الموديل. كاين هذا الموديل ثاني 200 الف. 200 الف، هذا 200 الف. كاين هذا. كاين هذا 200 الف، هذا 250. Voilà، شوفوا هذا 300 دخلناه جديد على ال solde direct، شوفي باش مخدوم. شوفوا مخدوم من تحت. انا شباب هذاك ال vert ثاني شباب. كاين هذا. هذا ال bleu ciel، اروح منا برك. ايه هذا تاني شباب. شحال هذا؟ 300 الف. Voilà. شوفوا خدمتو بزاف شابه. 750. Voilà، وهذه la robe جديدة هذه اللي دخلت. هذا موديل جديد، هذا الجيلاتين دار حاله. 350. هذا دار حاله. عطينا نشوفو. بزاف شباب. Les couleurs تاوعو. كاين هذا موديل ثاني جديد. هذا ثاني 350. هذا قماش القطن. شوف. 300 صوزيناهم. Voilà، 300. وعندنا دوما جواب كامل 250 على ال solde. البنات، ومعنا هادو الجبب 250. Voilà، شوفوا les modèles بزاف شابين، فيهم les grandes tailles حتى 4 XL. شوفوا البنات، ما شاء الله. البنات، شوفوا les couleurs، شوفوا la couleur هادي، شوفوا ال vert. Voilà، شوفوا ال vert clair هادي، شوفوا plissé، les grenats بزاف شابه. Voilà، وال bleu ciel. Meilleures les couleurs. Les couleurs بزاف شابين عبود. كاين هذا الموديل جديد دخل. La robe شحال هادي؟ 550. 550. مخدومة في الظهر. شوفوا البنات، شوفوا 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 في الظهر، اليدين. خدمة روعه. هذا قفطان قصير هكا. قصيره، يبقى سواري يلبسوها البنات. OK البنات، شحال saison؟ يعني هذول البنات اللي رايحين عرس ما همش عارفين شو يلبسوا، بيجوا بياخذوا روبه قصيره. OK. Style jeune fille. البنات، جبتكم معايا la robe كاراكو. هذا la robe جديده، تفصيله جديدة ايطالي. القماش تاعو شوفوا، ما شاء الله البنات، شوفوا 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 التفصيله تاعو bretelles، شوفوا. Voilà، شوفوا la veste و la robe، تخيريها على حساب la veste، ولا تحبي la robe beige، كيما حبيتي انتيا اللي تخيري. شوفوا مثلا كاين هنا ال rose بال bleu roi، كاين هنا ال grenat بال bleu nuit، شوفوا بال bleu nuit، وهذا ال rose الاخر وال rose بال bleu nuit. البنات، شوفوا بزاف شابين les modèles. البنات، شوفوا هذا ال deuxième تاع la robe قصيره، ال deuxième modèle هذا. شوفوا كاين هذا ال vert deuxième، كاين هذا ال orange البنات، وكاين هذه ال vert pistache. عبود، شحال السومه تاعهم؟ هذوما داروا 400 على ال solde. 400. لما تجي حوالي تدور كاع في. بلا ما ارواحوا هنا direct، بلا ما تدوروا. Solde ان شاء الله، فيش. البنات، رانا مع الكراكو دوكا. جبنا لكم كراكو حر. حر. باليد. شوفوا بزاف. Voilà. 2,2 ملايين. 2,200,000. انا بمليون ونص. مليون ساعد ونص. فيه، بس ما حاب ندخل السوق. هو يدير مليون ونص، بصح كي تجوا للمحل يساعدكم، ما حبش يقول لكم على السومه شحال، بالمساعده. شوفوا السروال، ما شاء الله، doublé البنات. سروال و doublé. سروال doublé، ما شاء الله البنات. البنات، وكاين deuxième couleur ال bleu roi، بزاف كاين شبابيين. ال grenat، كاين الاسود موف. كاين بزاف les couleurs البنات، وكاين هاد la veste. هذا ensemble تاني عبود، ensemble هذا شحال؟ Ensemble مليون ونص الشعر. مليون ونص، هذا تاع الشعرة البنات. شوفوا السروال تاعو، ما شاء الله. Voilà، كاين الغوج بزاف شباب يا البنات، شوفوا الغوج بزاف شباب. عطينا شوفوا ال bleu هذا البنات، شوفوا ال bleu roi، باش ما تقولوليش بلي ما وريتيش مليح ولا. شوفوا بزاف شباب، يديه كاملين، والسروال تاعو شوفوا doublé السروال كما قلت لكم. البنات، شوفوا الغوج بزاف شباب، ما شاء الله. شوفوا يزيد فيك النص الغوج اختي، بزاف شابين. شوفوا البونطالون تاع العرايس. جهزوا العرايس الزواليين ها. ايه، تاع الزواليين bien sûr، يعطيك الصحة. أربعة. تشتري عندنا بمليون ونص. وتدي حاجة شابة وتروح فرحانة بها. كريستال كامل حر. Voilà. هذا كريستال كامل حر. Voilà، دوكا جينا للقفطان. شوفوا ال modèle chargé بزاف شباب، شوفوا voilà. سوما solde. شحال دار؟ 650 برك البنات. واش عندك les modèles اللي كيما هاد style؟ عندي هذا. هذا شحال دار؟ 650. 650 ثاني. Voilà، وهذا تاع ال orange. شوفوا ال orange بزاف شباب، وحده blonde يجيها بزاف شباب chargé. عندي هذا اللون الكيوي. معليش جبنا نشوفوا. شوفوا شوفوا هاد la couleur بزاف شابه البنات، la couleur تهبل تاع les jeunes filles. كاين عندي هذا الموديل، اوريكم اياه. Voilà. Double face او solde، double face. Voilà، هذاك النهار وحده جات تقيسو، قالت لي نلبسو نهار الصبوحي تاعي، بزاف شباب. شوفوا البنات. مخدوم في الظهر. مخدوم من الظهر ومن القدام. شوفوا، 800,000. Oui. Voilà، ورينا ال bleu هذا ثاني شباب. هذا كمان ساتان حوتات، مخدوم متناح. شوفوا شوفوا الخدمة ماشي كيف كيف. هذا عاود دخلت منه البارح. شباب شباب بزاف. روعه روعه. شحال دار هذا؟ 750. 750,000 البنات هذا. زيد واش عندك البنات؟ كاين هذا ال bleu ciel دار 450. البنات، كاين هذا الموديل دار 550، كاين هذا ال bleu ciel 450، كاين ال grenat هذا 450. هادو كامل شفناهم مع عبود بالتفصيل. كاين هادو تاع 380، اللي تحب حاجة simple هاوليك تاع شاطئ، حاجة خفيفه. كاين هاد la robe style قفطان جبه بزاف شابه. كاين هادو الجبب يهبلوا. Voilà، كاين هاد القفطان 350، معنا هاد ال rose 350 البنات. البنات، كاين هاد القفطان 550، كاين هذا 550 ثاني، كاين هذا chargé 550، ال bleu ciel 550، le mauve، شوفوا الموف شحال شباب. بالسلامه. كاين هذا الباب، كاين هذا ال blanc cassé. شوفوا ال blanc cassé بزاف شباب البنات. هذا كله سلعه جديده ها. شوفوا هذه. 380. البنات، كاين هذه ال bleu ciel، كاين هاد la couleur. ان شاء الله نكون فدتكم لو كان شوية وتشوفوا معايا واش كاين واش ما كانش. هكا البنات. البنات، بقاو على خير، فيديو اخر ان شاء الله.